المنصورة منذ قليل بإجماع الآراء بإعدام المتهم محمد عادل حضوريا بتهمة القتل مع سبق الإصرار والترصد للمجني عليها نيرة أشرف. ولكن ماذا بعد حكم الإعدام؟ طبعا أهالي المنصورة وأهالي المحلة وأسرة نيرة كلهم فرحانين بالقصاص. الناحية الثانية أسرة محمد عادل، والدته وإخواته البنات وأهله حزانة رغم أنهم عارفين الحكم مسبقا نتيجة الجرم الشنيع الذي قام به ابنهم. ماذا سيتم أو ماذا سيحدث للمتهم أو للقاتل طبقا لقرار المحكمة محمد عادل اليوم؟ محمد عادل بعد الحكم بيتم إنزاله إلى سجن محكمة المنصورة ويتم حجزه داخل السجن حتى تهدأ الأجواء تماما خارج المحكمة. ممكن كمان يبات أو يطلع في ساعة متأخرة من الليل. النهارده محمد ظهر بملابس بيضاء، هيخرج بالليل النهارده أو في وقت متأخر، وقت ما الأجهزة الأمنية ترى أن هذا الوقت هو المناسب والآمن لخروجه من المحكمة إلى محبسه الأساسي بسجن المنصورة. وبمجرد أن يصل سجن المنصورة سوف يرتدي محمد عادل قاتل نيرة أشرف البدلة الحمراء، وسيتم نقله وسط حراسة أمنية مشددة إلى أحد السجون التي بها عنابر مخصصة للمحكوم عليهم بالإعدام. وأشهر سجنين عندنا هو سجن الاستئناف بالقاهرة وسجن برج العرب بالإسكندرية. محمد بمجرد وصوله السجن بيتم تفتيشه، طبعا تفتيش ذاتي، هو بيكون مقيد اليدين والقدمين. ليه؟ لأنه مش باكي على حاجة. بيدخل غرفة الحصن أو العنبر الخاص أو المخصوص زي ما بيتقال في تعبير السجون، اسمه العنبر المخصوص. العنبر المخصوص ده إيه؟ ده عنبر مكون من عدد من الغرف الفردية، بحيث ان كل غرفة يكون فيها متهم واحد. الغرفة مساحتها قد ايه؟ عرض من حوالي 2 ل 2.5 متر، في طول 3 متر. فيها ايه الأوضة من الداخل؟ فيها فرشة أرضي، فيها شباك على ارتفاع يزيد عن 4 متر، ممكن يوصل ل5 متر. فيها جردل بلاستيك لقضاء المقضي بإعدامه حاجته فيه ويتم تنظيفه يوميا. كل غرفة من الغرف بيكون أمامها حارس شخصي للمتهم أو للمقضي بإعدامه. ده بيرافقه زي ظله، بيتم تبديل الحراسة عليه أول بأول. الزنزانة بيتم إخلاءها تماما من أي شيء يمكن للمقضي بإعدامه إنهاء حياته به. يعني مفيش أي حاجة معدن، مفيش أي حاجة فيها كيروسين أو بنزين، أي حاجة من الحاجات دي ممنوعة تماما. طب المتهم أو المقضي بإعدامه بيخرج من الغرفة دي، بيخرج مرة في اليوم، ممكن لمدة نص أو ساعة بالكتير. ولما بيخرج بيكون في حراسة الشرطة للتريض، وبيكون مقيد اليدين بكلبشات والقدمين، يعني بيسحب زحف وهو ماشي. ده ليه؟ لأنه خطر جدا على نفسه وعلى اللي حواليه ورجل الأمن كمان اللي موجود معاه. محمد عادل قاتل نيرة هيقعد كتير في السجن ده؟ طبعا هيقعد لحين قيام محاميه حتى الآن اللي هو الأستاذ فريد الديب بالطعن على الحكم بالنقض. الطعن بيتم خلال 2 شهر. محكمة جنايات المنصورة سوف تودع حيثياتها في القضية خلال 30 يوما من اليوم. بعدها سيحصل محامي المتهم على نص الحيثيات نسخة رسمية، ويقوم بإعداد مذكرة الطعن بالنقد أمام محكمة النقد، ويسلم مذكرته إلى المحكمة خلال 60 يوم. وده ليه؟ لقبول الطعن. لو قدمها بعد
ال60 يوم الطعن بيترفض شكلا، وبالتالي الحكم أصبح بات ونهائي، فلازم يقدمها خلال ال60 يوم. وفي مفاجأة تانية ناس كتير ما تعرفهاش، إن النيابة العامة نفسها اللي هي أحالت المتهم أو قاتل نيرة إلى محكمة الجنايات بتهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد، وطالبت بتوقيع أقصى عقوبة عليه وهي الإعدام، هي نفسها ستطعن على الحكم بإعدامه. وده ليه؟ إزاي هي بتطالب بإعدامه من ناحية، والناحية التانية هتقدم مذكرة بالطعن بالنقض. مذكرة الطعن بالنقض بتبقى طبقا لقانون الإجراءات الجنائية، وهي وجوبية على النيابة العامة، إلزامي حتى لو محامي المتهم ما رفعش أو ما قدمش طعن بالنقض، النيابة العامة هي اللي هتعمل كده. وده ليه؟ قانون الإجراءات الجنائية نص على أن النيابة العامة يجب أن تطعن في أحكام الإعدام رغم مطالبتها بإعدام المتهم وتوقيع أقصى عقوبة عليه. ليه؟ ده لضمان العدالة. النيابة العامة هنا لما بتقدم مذكرة النقض بتقدمها ليه؟ على أساس أن يكون كافة إجراءات القضية من البداية حتى صدور الحكم سليمة قانونا، لم يتم إغفال أي حق من حقوق المتهم في الدفاع، أو لم يتم أي فساد في الاستدلال في أدلة وقرائن القضية. يعني القاضي ممكن يكون استدل بمادة هي لا تتبع المتهم أو لا تتبع الاتهام، أو حط اتهام ما حطش السند القانوني بتاعه. القضية هتكون قدام محكمة النقض، بيتم تحديد الموعد خلال حسب الجدول، مش بيفرق بين قضايا كتير، قضايا الرأي العام والقضايا العادية. خلال شهور بيتم تحديد الجلسة، خلال طوال هذه الشهور من اليوم حتى يوم أو اليوم اللي تحدده محكمة النقض، محمد عادل هيقعد لابس البدلة الحمراء، بدلة الإعدام، وسيتم معاملته بذات الطريقة اللي بقول لحضراتكم عليها، سواء كان في التريث أو التنزه لمدة نص أو ساعة بالكثير في اليوم، تحت حراسة أمنية مشددة، مكبل اليدين والقدمين. حد هيسأل والدته واخواته البنات يقدروا يزوروه؟ أيوة يقدروا يزوروه خلال الفترة دي. طب محمد عادل لو الحكم أثبت، لو الحكم بقى نهائي بات، محمد عادل هيعرف بتنفيذ حكم الإعدام؟ لا مش هيعرف. أسرته هتعرف؟ لا مش هتعرف إلا بعد التنفيذ. المحكوم عليه بالإعدام بحكم نهائي ينتظر التنفيذ أو ينتظر صدور قرار من النائب العام شخصيا بموعد تنفيذ حكم الإعدام عليه. المتهم لا يعلم إلا لحظة فتح باب غرفة حجزه الانفرادي لاقتياده لتنفيذ حكم الإعدام أو لتنفيذ القصاص العادل الوارد في الشرع والوارد في القانون للضحية أو للمجني عليها نيرة عادل. النيابة العامة بتشتغل إزاي في الأمور اللي زي دي؟ النيابة العامة جمعت كافة الأدلة، وده هيصعب مهمة المحامي جدا في النقض. جمعت كافة الأدلة. المحاكمة أولا تمت، يعتبر هي المحاكمة الأسرع إن لم أكن مخطئ. المحاكمة من بداية الواقعة حصلت يوم 20 يونيو، والحكم النهاردة 16، النهاردة 7 يوليو، يعني خلال حوالي 15 أو 16 يوم تقريبا هي الأسرع من وقت وقوع الجريمة لنهايتها. حد هيقول لي ما في قضايا كتير بتقعد مدد لحد ما يتم حالتها. أقول له صح، بس القضايا المماثلة اللي هي حتى مش قضايا رأي عام، بس القضية دي كان فيها كافة الأدلة بالكامل من البداية من وقت الوقعة. وده زي ما قلت لحضراتكم، وهقول لكم ليه هيصعب المهمة أمام المحامي الذي سيتولى الدفاع عن أو سيتولى الدفاع عن محمد عادل أمام محكمة النقض. من البداية إيه الأدلة اللي قدمتها النيابة العامة في القضية؟ أول حاجة كانت الفيديوهات اللي بترصد الواقعة من البداية للنهاية، سواء كان من تصوير طلاب كلية الآداب جامعة المنصورة اللي موجودين في المدينة الجامعية، أو كاميرات المراقبة اللي موجودة ابتداء من المحلة ووصولا إلى مكان الواقعة أمام بوابة تشكى بجامعة المنصورة.
المحلات المواجهة كلها الأمامية المواجهة للواقعة رصدتها من البداية للنهاية. ده كان أول دليل. تاني دليل كم الشهود الكبير من بداية اللي كانوا راكبين معاه في الميكروباص حتى زمايلها اللي كانوا معاها أفراد أمن الجامعة العاملين في المحال التجارية المواجهة لمكان الجريمة أو لمسرح الجريمة. ده كان تاني دليل. الدليل الأقوى من هذه الأدلة وهو اعتراف المتهم، وزي ما كلنا عارفين أو زي ما بنسمع أو زي ما حضراتكم بتسمعوا في التلفزيون، الاعتراف سيد الأدلة. المتهم اعترف تفصيليا أمام رجال المباحث وأمام النيابة العامة، وأعتقد أن هذا يتم تصويره حتى لا يقال أن المتهم تم إجباره على الاعتراف، وده ثبت بعدين. النيابة العامة كمان أخذت المتهم ومثل الجريمة صوت وصورة في نفس مسرح الجريمة. عمل إيه بالظبط من الأول لحد ما ذبحها، من بداية الطعن في الجنب للطعن في الصدر للذبح، وبعدها تم القبض عليه وتسليمه لرجال الشرطة. النيابة العامة أحالت القضية بكافة الأدلة، وزاد على دولة وهو تطابق كل الأقوال سواء كاميرات المراقبة أو الشهود أو اعترافات المتهم مع تقرير الطب الشرعي الخاص بالمجني عليها. كده كل الأدلة بقت في إيد النيابة العامة. خلال يومين 48 ساعة بالظبط كانت كافة الأدلة قدام النيابة العامة، لذا أصدرت قرار إحالته للمحاكمة الجنائية بتهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد خلال 48 ساعة، ودي الإحالة الأسرع. وده ليه؟ لتوافر الأدلة. وتم تحديد جلسة كانت بالظبط يوم الحد التالي ليوم الجريمة، يعني بعد 6 أيام أو 7 أيام من وقوع الجريمة. المحكمة في البداية في أي محاكمة بتفض الأحراز اللي موجودة في القضية إيه؟ هي السكين، تليفون المتهم، الملابس الخاصة به، السيديهات كاميرات المراقبة اللي موجودة في المكان أو اللي متصورة بالتليفونات. دي الأحراز اللي بتفضها المحكمة. بيقوم عضو النيابة العامة ويتلو قرار الإحالة على المتهم في وجوده، وتسأل النيابة وتسأل المحكمة المتهم إن كان يريد الحديث من داخل القفص أم خارجه. وهنا في القضية دي المتهم طلب يطلع بره القفص، ووافق كمان على تصوير وسائل الإعلام ليه. قعد المتهم لما لقيته المحكمة تعبان قال له أجيب لك كرسي، قال له هات لي. قعد على كرسي وبدأ يدلي باعترافات. لما اتسأل أنت ندمان على اللي حصل؟ قال له لا. طب قتلتها ليه؟ قال أسباب وهي، قال للانتقام. وطبعا زي ما كلنا عارفين لا مبرر نهائيا للقتل أيا كان أمام القانون، أيا كان الدافع، أيا كان إذا كان كلامه في جزء من الصح أو لا. وده اللي ردت عليه النيابة العامة خلال مرافعتها التاريخية في القضية، واللي أثبتت إن كل كلام المتهم حتى اللي قاله النهاردة في قفص الاتهام عقب سماع الحكم بتفريغ هاتفه المحمول، النيابة فرغت هاتفه وردت عليه وقالت دي كلها خيالات في دماغه. هو بيتخيل إن نيرة كانت بتحبه، وحتى لو كده وكانت بتحبه وسابته ده مش مبرر للقتل. النيابة حضر محامي مع المتهم، لبت طلباته. تطلب ايه؟ قال اطلب الاطلاع. وكان قبلها سؤال مهم جدا للمتهم: هل انت واعي وبكامل قواك العقلية وقت تنفيذ الجريمة وحتى الآن؟ قال له ايوه. بتتعاطى مخدرات او اي مواد مسكرة؟ قال له لا. والتحاليل اثبتت الكلام ده. فهنا ده كله بيدل على سلامة القوة العقلية للمتهم من وقت ارتكابه الجريمة حتى النطق بإعدامه اليوم. المحكمة لبت طلب الدفاع. تاني يوم المحامي ترافع عن المتهم، لكن ما فيش في ايده حاجة. ليه؟ لأن المتهم معترف وكافة الأدلة أمامه، وكل ما في يد المحامي أن يطلب من المحكمة الرأفة، ولكن هو يطلب الرأفة لقاتل
ولم يراعي الطرف الآخر وهو المجني عليها نيرة أشرف. المحكمة قضت اليوم بإجماع الآراء بإعدام المتهم أو بإعدام القاتل محمد عادل قاتل نيرة أشرف بالإعدام شنقا لاتهامه بقتلها مع سبق الإصرار والترصد. وكده هتبدأ مرحلته اللي قلت لحضراتكم عليها. ندخل في المرحلة الثانية. من يومين ظهر في الصورة أو احتل الترند الأستاذ الكبير المحامي فريد الديب. فريد الديب هو عارف كويس ان هو ما حضرش الجلسة النهاردة ومش هيحضرها لأنه ملوش دور. هو دوره هيبدأ بعد أو المرحلة التالية للحكم، وهي مرحلة الطعن بالنقد أمام محكمة النقد. لكن ما فيش حد بيشتغل ببلاش. الأستاذ فريد الديب معروف أنه من أكبر المحامين في مصر وبالتالي من أغلاهم أتعابا. ناس كتير طلعت وقالوا إن اللي هيدفع فلوس فريد الديب من اليونان. وليه من اليونان؟ لأن كلنا نعرف أن الأستاذ فريد الديب المحامي الكبير معاه مكتب محاماة كبير في اليونان. ولكن لماذا سيدفع هذا الرجل أو هؤلاء المتبرعين الذين لا يعرفون محمد عادل هذه المبالغ المالية الكبيرة للدفاع عنه أو لإنقاذ رقبته من الإعدام؟ دي أسئلة كتير ومحتارين في إجابتها، لأن بالفعل ما فيش حد يعرف مين هيدفع ملايين عشان ينقذ واحد هو ما يعرفوش. وفي نفس الوقت اللي هناك بيدافع عن حقوق الإنسان. طب حقوق نيرة فين؟ ما هو من قتل يقتل، وده حتى عندهم إلا إذا كانوا بيطالبوا أو في بعض الدول منعت عقوبة الإعدام. بعض الدول منعت عقوبة الإعدام لكن الأكثرية ينفذه، ولكن مع اختلاف الطريق إن كان بالكرسي الكهربائي أو بالحقنة السامة كما يحدث في أمريكا وبعض الدول الأوروبية. لو جينا بقى لتنفيذ الإعدام بيتم إزاي؟ عشان ناس كتير بتسأل على طريقة التنفيذ، وهل ممكن حد من أسرته أو أسرة نيرة يحضر تنفيذ الإعدام؟ قولا واحدا لا. اللي بيتم يومها نصا إن المتهم بيتم إعدامه بعد صلاة الفجر مباشرة. وليه بعد صلاة الفجر؟ قبل كده لحد سنة 42 كان تنفيذ أحكام الإعدام في مصر يتم بشكل علني وفي أي وقت من اليوم، ولكن كانت الأخبار تتسرب لأسرة المتهم الذي سيتم تنفيذ عقوبة الإعدام عليه، فتذهب إلى السجن وتتظاهر، وكذلك يتظاهر أو يتذمر المسجونين أو باقي المسجونين في هذا السجن سواء المحكوم عليهم بالإعدام مثله أو غيرهم. يعني بيحدث نوع من الشغب. تم تعديل قانون الإجراءات الجنائية سنة 42 ونص على أن النائب العام هو من يصدر القرار بتحديد الموعد، وألا يتم إبلاغ أحد نهائيا حتى المتهم لا يعلم إلا وقت تنفيذ الجريمة عند فتح الباب. وده بيخلي كل المحكوم عليهم بالإعدام بحكم نهائي بات يقفون خلف أبواب غرفهم حتى بعد صلاة الفجر بساعة، متأهب أو خايف أو مرعوب من أي صوت رجل بره أو أي لمسة في الباب إن أنا كده هموت. فبالتالي لحظات رعب بيعيشوها لشهور، إنه مش عارف نفسه هيتعدم إمتى. بيجي وقت التنفيذ بيتم فتح الباب إذا كان صلى الفجر إذا كان مسلم أو تلا صلواته إذا كان مسيحي. بيتم تكبيله من اليدين والقدمين، ولازم يكون في 2 من أفراد الأمن ومعهم مشرف بيقتادوا المتهم من غرفته وصولا إلى طبلية عشماوي. هناك بيكون مين منتظره؟ أول حاجة مأمور السجن الذي يتم تنفيذ الإعدام فيه. 2 مندوب من وزارة الداخلية. 3 عضو من النيابة العامة. 4 طبيب السجن. 5 طبيب شرعي أو طبيب عادي تنتدبه النيابة العامة بمعرفتها لحضور تنفيذ حكم الإعدام. وبيجيبوا شيخ إذا كان مسلم لتلقين الشهادة،
أو قس لتلاوة الصلوات على الجاني قبل تنفيذ العقوبة. بيقوم مأمور السجن بتلاوة نص الحكم على المتهم. بعدها عشماوي أو الملقب بعشماوي اللي هو اللي بينفذ حكم الإعدام بيقوم بوزن المتهم وقياس قطر رقبته وارتفاعه. وده ليه؟ لاختيار الحبل المناسب لتنفيذ عقوبة الإعدام حتى لا يحدث أي خطأ في التنفيذ. بالتالي بيقيس الحبل المناسب اللي هو ينفذ المهمة بسهولة ويسر. بيسألوا المتهم عندك وصية؟ عندك أي رسالة عايز تبلغها لأي حد؟ لو عنده بيملي الكلام أو يقول لهم الرسالة يوصلوها نصا سواء لأهله أو لأي حد. بيجي عند التنفيذ بيوقفوا بيتم التنفيذ. بينتظروا بعده كتير، بينتظروا بعده 4-5 دقايق حتى يتوقف المتهم أو حتى يتوقف المنفذ ضد عقوبة الإعدام عن الحركة تماما، ثم يتم إنزاله ويتم الكشف عليه بواسطة الطبيبين، طبيب السجن والطبيب الذي انتدبته النيابة العامة. وفي حالة وفاته يتم نقله إلى ثلاجة مستشفى السجن واختار أسرته. وهنا لما بيتم بعد الفجر أسرته بتقدر تيجي من أي مكان لاستلام لإنهاء أوراق تسلم جسمانه اللي هو تصريح الدفن، وتاخده وتلحق تدفنه في ضوء النهار أيا كان المحافظة اللي منها المنفذ ضده عقوبة الإعدام. القضية فيها جديد ولسه هتطلع الحيثيات وهنحللها مع حضراتكم تفصيليا على شاشة الوطن، وفي مفاجآت انتظروها بعد قليل على شاشة الوطن مش هتلاقوها في أي مكان تاني. انفرادات